السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نشرح بالتفصيل خطوة خطوة كيفية إنشاء حساب مجاني لمدة سنة على AWS. هذا الفيديو كتير مهم، كان مفترض ارفعه على القناة من البداية بس هلأ لصح اللي خلصه. أول شي قبل ما نفتح الحساب المجاني لازم يكون عندكم بطاقة دفع فيزا أو ماستر أو أي نوع تاني. هلا في امريكان اكسبريس وديسكفر، هي بطاقات مشهورة بامريكا، بس نظريا اي نوع بطاقة بيمشي حاله، كريدت كارد ديبت كارد ما بيفرق. بس هلا لشو البطاقة؟ مو حكينا الحساب مجاني؟ ايه مزبوط مجاني، بس لا تخافوا ما رح ندفع شي لمدة سنة، وبعد السنة ما دام ما عم تستخدموا اي خدمة كمان ما رح تدفعوا شي. بس AWS لحتى تسمح للشخص يفتح حساب على الموقع لازم تتأكد انه عنده بطاقة دفع شغالة، لحتى تضمن في حال الشخص تجاوز الحدود المجانية او استمر باستخدام الخدمات بعد سنة انه يكون عنده رصيد ليدفع. ولازم رصيد البطاقة يكون فيه على الأقل $1 أو ما يعادل دولار بغير عملة. السبب كمان انه AWS تتحقق انه البطاقة شغالة عن طريق سحب $1 من البطاقة وبعدين بترجعه. فجهزوا بطاقاتكم والايميل يلي رح تستخدموه لفتح الحساب، زائد رقم جوال فعال، لانه AWS رح تبعتلكم رسالة عليه لتتأكد انه الرقم الكم. أول خطوة رح نفتح موقع AWS من أي براوزر، وبتكتبوا aws.amazon.com. بتطلع لكم الواجهة التالية، بتضغطوا على Create an AWS account. رح ياخدكم البراوزر لصفحة تانية بتطلب منكم إدخال البريد الإلكتروني الخاص فيكم يلي رح يكون بمثابة الإيميل الأساسي المرتبط بالحساب. يعني في حال نسيتوا كلمة المرور أو طلبتوا تغيير بعض الإعدادات رح تنبعت التعليمات على هذا الإيميل. بعدين اختاروا اسم الحساب، ممكن يكون اسمكم أو اسم الشركة أو أي شيء. على كل حال اسم فيكم تغيروه لاحقا بعد ما تساووا الحساب عن طريق إعدادات الحساب. بعدين بعد ما دخلتوا الإيميل AWS رح تبعتلكن كود التحقق لتتأكد إنه الإيميل إلكن. بتروحوا على إيميلكن وبتنسخوا رقم التحقق مثل ما شايفين بالمثال. طبعا الرقم اللي رح يوصلكن بيختلف عن هذا الرقم، لازم تشيكوا إيميلاتكن. بتلصقوا هون الكود اللي وصلكن وبتضغطوا Verify يعني تحقق. في حال ما وصلكن الكود بتضغطوا على Resend كود يعني إعادة إرسال الكود عن طريق الإيميل. هلأ بعد ما دخلنا الرقم الصحيح AWS بتاخدكن لصفحة بتطلب منكم فيها إنه تختاروا الباسورد الخاصة بحسابكن. بعد ما تدخلوا الباسورد مرتين اضغطوا على Continue استمرار. بتحولكن AWS على صفحة بتطلب منكم فيها المعلومات الأساسية للحساب، من اسم صاحب الحساب، رقم الهاتف، البلد، المدينة، العنوان، الولاية إن وجدت. هلا إذا ما في ولاية ممكن تكتبوا اسم المدينة نفسها مثل بغداد أو دمشق. بعدين بتحطوا الرمز البريدي للمنطقة بوسط الكود، وبتحطوا بعدين تشيك على المربع بآخر الصفحة جنب I have read and agree to the terms of AWS Customer Agreement، يعني إنكم موافقين على شروط الخدمة. طبعا يفضل إنكم تقرأوا الشروط قبل ما تحطوا تشيك. تضغطوا بعدين على Continue. هون بنوصل لبطاقة الدفع يلي قلتلكن عنها بأول الفيديو. بتحطوا رقم البطاقة Credit or Debit Card Number، وبعدين تاريخ انتهاء صلاحية البطاقة Expiration Date، والاسم المكتوب على البطاقة Card Holder's Name. بعدين نجي على البيلينج ادريس، يا اما بتختاروا Use My Contact Address إذا كان البيلينج أدريس هو نفسه العنوان اللي دخلتوه بصفحة معلومات الحساب، أو بتختاروا Use a New Address وبتعبوا العنوان الجديد. بالنسبة لي العنوان نفسه اللي دخلته بالبداية هو نفسه البيلينج أدريس لهيك اخترته، وبتضغطوا Verify and Continue. بهي الخطوة AWS رح تسحب $1 من بطاقتكم أو ما يعادل قيمة $1 في حال كانت البطاقة بغير عملة، وبعدين رح ترجع $1 للبطاقة. الهدف من العملية مثل ما حكينا التأكد إنه معلومات البطاقة اللي دخلتوها صحيحة وشغالة. هلا في حال ما كان عندكم كريدت كارد أو ديبت كارد، في كروت تنباع بأغلب البلدان بالسوبر ماركت، بيكون رصيدها مثلا $10 ما بتكون قابلة لإعادة التعبئة. ممكن تشتروا هالبطاقة وتستخدموها للتسجيل لتفتحوا حساب مجاني. الخطوة قبل الأخيرة هو إدخال رقم الهاتف والتحقق منه. أول شي بتختاروا البلد، بعدين بتدخلوا رقم الهاتف مع الرمز الدولي. لحتى تحقق AWS بأنه رقم الهاتف اللي دخلتوه صحيح رح تبعتلكن رسالة نصية أو اتصال على موبايلكن فيه كود. هلا روحوا مع الخيار الأول إنه AWS تبعتلكن رسالة نصية بتحوي الكود، لأنه أسهل وأوضح من الاتصال. لما بيوصل الكود على موبايلكن
دخلوا واضغطوا استمرار continue، وبنوصل للخطوة الأخيرة يلي بنختار فيها نوع الخطة اللي بدنا نشتريها. طبعا اختاروا مثل ما واضح بالصورة الخطة المجانية اللي اسمها Basic Support Free، واضغطوا إكمال التسجيل Complete Sign Up. تا وأخيرا مبروك، صار عندكم حساب على AWS. اضغطوا على Go to the AWS Management Console لحتى نفوت لداخل الحساب. بتطلع لكم صفحة تسجيل الدخول، بتدخلوا الإيميل، بتضغطوا التالي Next. هلأ بتدخلوا الباسورد يلي اخترتوها، بتضغطوا Sign In يعني تسجيل دخول. بتطلع لكم الصفحة الأساسية ل AWS Console. هلا انا طلع لي مثل ما شايفين بنص الصفحه تنبيه عم بيخبرني انه الستايلات تغيرت للصفحه الاساسيه. يمكن يطلع لكم هذا التنبيه ويمكن ما يطلع لكم. بكل الاحوال اذا طلع لكم اختاروا اوكي او سكروا من الاكس بالزاويه. هلا مع بعض رح نساوي جوله ضمن الحساب الجديد المجاني. لما نفوتوا على الحساب لأول مرة بيطلع لكم هي النافذة الصغيرة الزرقاء على اليسار، بتعطيكم إرشادات أساسية مثل ما شايفين هون. عم تقلكم إنه بتضغطوا على Services جنب الأيقونة الكلها نقاط لتوصل لأي خدمة من خدمات AWS. هلا بنضغط على التالي Next، تنتقل النافذة الزرقاء على اليمين لتأشر على كبسة الإعدادات Settings يلي صايرة تحت القائمة الرئيسية لحسابكم. عن طريق السيتينجز فينكم تغيروا اللغة الافتراضية للموقع، وفينكم تغيروا الريجن كمان الافتراضي. هلا اضغطوا على كبسة done ضمن النافذة الزرقاء لحتى تختفي. هلا قدامنا مثل ما شايفين الصفحة الرئيسية ضمن AWS Console. أول منطقة فيها مخصصة للخدمات اللي استخدمتوها آخر شي. عندكم لفوق مربع بحث فيكن تكتبوا فيه اسم أي خدمة عم تدوروا عليها ضمن AWS، أو فيكن تضغطوا على Services جنب الأيقونة اللي منقطة جنبها لحتى تطلع لكم كل شي خدمات AWS مصنفين حسب النوع. مثلا إذا كان بدي S3 يلي هي عبارة عن خدمة تخزين Simple Storage Service، بنروح على تصنيف التخزين Storage يلي صاير بآخر القائمة، وبتضغطوا عليها بتطلع لكم S3 وغيرها من خدمات التخزين. هلا رح نضغط على S3 بتاخدنا لصفحة S3 الأساسية، ومن هون صار فينا نساوي باكيتس، نرفع اوبجيكتس، نفعل الانكريبشن وغيرها من العمليات على S3. بنرجع لتصنيفات الخدمات اللي صايرة تحت سيرفيسز مرة تانية لنشوف مثال تاني. مثلا إذا كان بدي أساوي بروفيجنينج لسيرفر، بروح على خدمات الكمبيوت، بيطلع لي كل شي خدمات وقع تحت هذا التصنيف. مثلا بنختار EC2 يلي هي اختصار لإلاستيك كومبيوت كلاود، وبنضغط عليها بتاخدنا لصفحة إدارة خدمات EC2. حاولوا استكشفوا ال AWS Console بعد ما سووا الحساب المجاني لحتى تصيروا بعدين تتحركوا فيه براحتكم وما يعود غريب عليكم. شوي شوي إن شاء الله مع بعض رح نتعلم أغلب الخدمات الموجودة فيه. بعدين بنرجع على الصفحة الأساسية. لاحظوا كيف الخدمات اللي زرناها عم تطلع هلأ ضمن ال Recently Visited Services، لحتى إذا عم تستخدموا الخدمة كذا مرة ما تضلوا تدوروا عليها كل مرة، لا بتطلع لكم هون. ودوما تذكروا مربع البحث اللي صاير براس الصفحة. إذا ما بدكم تدوروا على خدمة من الخدمات حسب التصنيف، فورا روحوا على مربع البحث واكتبوا اسم الخدمة. مثلا هون أنا عم دور على KMS اللي هي Key Management Services، بكتب KMS بيطلع لي كل شي خدمات مرتبطة بكلمة البحث. في عندكم بالزاوية على اليمين جنب اسم الحساب في منيو مكتوب فيها اسم الريجن. حاليا عندي القيمة الافتراضية هي أوهايو أو US East 1، رح غيرها عندي ل US East 2. بنرجع القائمة الأساسية، في عندكم هون كمان رابط للأكاونت يلي فيه معلومات الحساب الأساسية اللي دخلتوها لما أنشأتوا الحساب، وفي عندكم رابط للبيلينج داشبورد. بنضغط عليها بتاخدنا لصفحة البيلينج، بتطلع لنا هون فيها تفاصيل فاتورة الحساب مصنفة حسب الخدمة، وفيها تفاصيل جدا مفيدة للإدارة المالية للحساب مع إمكانية وضع ميزانية محددة. كمان بنرجع هلا للقائمة الأساسية، في عندكم تحت اسم الحساب نضغط على السيتينجز، بتطلع لنا صفحة عن طريقة ممكن نحدد اللغة الافتراضية للموقع. للأسف الشديد اللغة العربية ما لها مدعومة حاليا. كمان عن طريق هاي الصفحة فينكن تغيروا الريجن الأساسية للموقع، الريجن الافتراضية. دوما بعد ما تخلصوا جولتكم بالحساب لا تنسوا دوما تسووا تسجيل خروج من الموقع.
ما هي الخدمات المجانية لمدة سنة؟ وهل يوجد شروط؟ هلا بشكل عام ما في شي مجاني بشكل غير مشروط. هو اصلا هي الطبقة المجانية عبارة عن جزء من استراتيجية ذكية للتسويق ضمن AWS. خلونا نشوف مع بعض شو داخل ضمن العرض المجاني لمدة سنة وشو لا. روحوا على البراوزر وافتحوا الرابط التالي aws.amazon.com/free. بتنزل لتحت بالصفحة بتلاقوا مقطع اسمه Free Tier Details، يعني تفاصيل الطبقة المجانية. من القائمة الجانبية الموجودة على اليسار مثل ما شايفين اضغطوا على 12 months free. هذا نوع الحساب المجاني اللي أنشأنا، يعني 12 شهر مجاني. بيطلع لكم كل الخدمات الداخلة ضمن العرض المجاني، بالإضافة لمعلومات عن كمية أو مقدار العرض المجاني لكل خدمة. مثلا بالنسبة ل EC2 العرض المجاني عبارة عن 750 ساعة مجانية لكل شهر لمدة سنة. في عندكم مربع بحث، فيكن تدوروا على أي خدمة من خدمات AWS لتشوفوا العرض المجاني الخاص فيها. هلأ إذا بدكم تعرفوا تفاصيل العرض اضغطوا على السهم الصغير يلي صاير تحت كل عرض، بيعطيكم تفاصيل العرض. هلا نصيحة، قبل ما تستخدموا أي خدمة تأكدوا دوما رجعوا لهي الصفحة وتأكدوا أن الخدمة مشمولة ضمن الطبقة المجانية. وتاني شي تأكدوا من مواصفات أو شروط العرض. وهلا واخيرا بما انه صار عندكم حساب مجاني على AWS صار اسهل انكم تجربوا كل شي تعلمتوه. ان شاء الله بالدروس الجاية رح اشرح تفاصيل مهمة تتعلق بإدارة الحساب والصلاحيات عن طريق خدمة IAM يلي هي اختصار ل Identity and Access Management. ان شاء الله بشرحها بالتفصيل. وكمان رح سوي لكم فيديو عن البيلينج، علمكم كيف تسووا ميزانية بادجت ضمن AWS لحتى تضمنوا انه استهلاك اي خدمة ما يتجاوز ميزانية محددة ضمن AWS. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم.